محمد صلى الله عليه وسلم وأزواجه وأولاده وذريته وآله وأصحابه وخصوصا أبي بدر من المهاجرين والأنصار رضي الله عنهم أجمعين وجميع أتباعه والشهداء والعلماء والأولياء الصالحين والمصنفين والمؤلفين والمجدودين والجددين وبائنا وأمهاتنا من حقوق علينا وغفر الله لنا ولهم الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. سمعنا حضرة بعض الشفاعة سيدنا المحبوب سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم خاصة الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. سمعنا حضرة نبينا الخضر بالعباس فاليوم والكن عليه السلام الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. سمعنا حضرات سلطان أولياء الله سيد سبب أهل الجنة سد الخير المريا أبي محمد سيدنا الحسن بن علي بن أبي طالب أخيه الشهيد سيدنا الحسين والدين سيدنا علي بن أبي طالب وسيدتنا فاطمة الزهراء البتول رضي الله عنهم لهم الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين سمعنا حضرة والأمدين والصالحين من الأولياء الرجال العارفين والله العاملين جميع أولياء في جو ومدورة وبالأخص سنة صلى الله عليه وسلم بين سيد سادة السبعين الواجبين وكان من الشرق الأرض ومغاربها إن الله يهدي من وإياكم يهدينا من أيديهم ويحمل بهم أيديهم ويمدنا من أيديهم ويعين علينا ببركاتهم وسرتهم ونورهم وعلومهم بالدارين وإلى حضرة نبي المصطفى محمد المجد صلى الله عليه وسلم وعلى من وسلم الصالحين الأول الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم صراط الذين أنعمت عليهم. سمعنا حضرة جميع مشايخنا بما عند الرسول الذي جسر اسمنا سجن من رد جسر ولد اسمك من جسر كما بصيرا. سمعنا حضرة جميع أحمد سيدنا جميع سمعنا حضرة جميع حمد رسولا سمعنا حضرة ما سمعنا شرط جميع سمعنا حضرة ما سمعنا ورد سمعنا حضرة شيخ نجادي ما سمع من زوج جميع فاطمة الزهراء سمعنا حضرة أبي أمي سمعنا حضرة جميع أولياء في دائرة السيد أرجو سمعنا حضرة كما بنت سجن سمع قال ومن قدر حواليهم وصولهم وفرهم وغير دنياتهم لهم الفاتحة. سلام صراط الذين أنعمت عليهم. سمعنا حضرة صاحب ذكر الغافل جاد حمد جزول قسمي سمعنا حضرة جاد أحمد صديق جمال سمعنا حضرة جاد حمد كسران ومن قبل حواليهم وصولهم وفرهم وغير دنياتهم لهم الفاتحة. سلام صراط الذين أنعمت عليهم بموضوع حاجاتنا وحاجاتكم من حوائج الدنيا والآخرة حاجات ولن حاجاتكم جمال يا الله ببركة سورة الفاتحة وجزاكم الله المسلمين keluarga dengan keluarga anak keluarga sebagai urusan-urusan yang sulit berikan kepada Allah. Allahumma ya Allah panjangin dari Allah keluarkan pun panjangin dari Allah nafsu pun panjangin dari Allah rezeki pun panjangin dari Allah tenang pun panjangin Allahumma ya Allah. Allahumma ja'alna wa iyyakum min sulsul ladina yadkhuluna al-jannata bighairi hisab. Al-Fatiha. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم صراط الذين أنعمت عليهم الفاتحة. بسم الله صراط الذين أنعمت عليهم الفاتحة. بسم الله صراط الذين الفاتحة. بسم الله صراط الذين الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم صراط الذين
الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. صراط الذين أنعمت عليهم الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. صراط الذين أنعمت عليهم الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. صراط الذين أنعمت عليهم الفاتحة. بسم الله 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 صراط الذين من الفاتحة. بسم الله الفاتحة. بسم الله الفاتحة. بسم الله صراط الذين الفاتحة. بسم الله صراط الذين الفاتحة. بسم الله صراط الذين الفاتحة. بسم الله الفاتحة. بسم الله إياك نعبد وإياك نستعين صراط الذين أنعمت عليهم الفاتحة. بسم الله الفاتحة. بسم الله الفاتحة. بسم الفاتحة. بسم الله صراط الذين الفاتحة. بسم الله صراط الذين الفاتحة. بسم الله صراط الذين الفاتحة. بسم الله الفاتحة. بسم
الفاتحة بسم الله الرحمن الفاتحة بسم الله صراط الذين أنعمت الفاتحة بسم الله صراط الذين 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 الفاتحة بسم الفاتحة بسم الله الفاتحة بسم الله الفاتحة صراط الذين الفاتحة بسم الله الفاتحة صراط الذين الفاتحة صراط الذين الفاتحة الحمد لله الفاتحة صراط الذين الفاتحة صراط الذين
بسم الله الرحمن الرحيم الفاتحة. بسم الله الرحمن بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيده اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وسلم اللهم انا نسالك بحق فاتمه والله وسلم وسلم تفتح لنا بكل خير وأن تتمدن علينا بكل خير وأن تجعلنا من الخير وأن تعاملنا معاملة أهل الخير وأن تحفظنا في أدياننا وأنفسنا وأولادنا وأهلنا وأصحابنا وأحبابنا من كل محنة وفتنة وحسن وضير إنك ولي كل خير ومتبدل من كل خير ومبدل كل خير يا أرحم الراحمين وصلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين.